أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله الله ما شاء الله. ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. الله نعم ما شاء الله. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة الله. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. الله أكبر. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. الله أكبر. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. الله. إلا تنصروه فقد نصره الله. إلا تنصروه فقد نصره الله. فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وجعل كلمة الذين كفروا
السفلى وكلمة الله هي العليا الله الله الله. والله عزيز حكيم. الله الله الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. الله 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 الله. فليعبدوا رب هذا البيت نعم. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله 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 الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. نعم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. بارك الله فيك الله خير. وأكرمك